السلام عليكم شباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير، صحه مزيان ان شاء الله. غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. دونك هنايا غادي نحاول نحيد هذوك لي زوفيرتيغ اللي هما زايدين ولا اللي القياس ديالهم مغير. دونك هنا اول حاجه قبل ما ندوز لهاد لي زوفيرتيغ اللي هما كيف تنقولوا حنا مغايرين لهادشي اللي عندي في الريتشوسي، غادي نحاول نانسيري لا بورت ديالي. غادي نجي ناخذ بورت ديالوغ دو ريغلاج. هنا غادي نحاول ناخذ بورت اللي فيه ان بارتي فيكس و ان بارتي اوفير. باغ اكزومبل ناخذ هاد التيب هذا، نشوف هنايا عندي في لي بارامتر ديالو في البريفيزياليزاسيون اي بوزيسيون شحال عندي في لارجور، شحال في لا هوتور. اوكي، من بعد ناخذ بوين دانسيرسيون droite. هنا يمكن لي نقلب ليه الشكل ديالو، يعني ماشي بالضروره ندير نفس الشكل اللي عندي ديجا في لو بلان، نقدر نغيرو. هنا غادي نحاول نقلب الباب ديالي للجهه الاخرى باش يولي يتحل على الحيط. ناخذ فلاش، كنسيليكسيوني لا بورت من لو بوين دانسيرسيون ديالو، كونترول ايغريك. كونترول ايغريك هي سيميتري، ولا كنقول ليه بوطون دروا ديبلاسي وناخذ سيميتري، ونجي نكليكي هنا في اللاكس. فوالا، هنا لاحظتوا معايا نورمالمون انا بغيت هاد لو كوتي هذا هو اللي تحل الجهه الاخرى. دونك شنو غادي ندير في هذه الحاله هذه؟ غادي نغير الشكل ديالو، لحقاش عندنا الشكل اللي كيعطيني البانو هو اللي محلول على الجهه ديال الحيط. كنسيليكسيوني لو تيب اللي عندي، كندخل ديالو بدو ريغلاج. فوالا، عندي واحد في حالو غير هو بالجهه العكسيه ديالو. فوالا، انا غادي نقول ليه كونترول ايغريك ونقلبو. ensuite هنا غادي نحاول نسونطريه. دونك غادي نسيليكسيونيه من لو بوين ديكستريميتي ديالو، كونترول تي اللي هي ديبلاسي. شفتو من هاد النقطه هادي نكحزو عندي هنا 0.3. يعني غادي تلاحظوا معايا كنحاول نخدم شي شويه واحد الطريقه اللي هي ذكيه. كندير بلاصي واحد شويه حتى لهنايا وكنشوف شحال عندي. كيعطيني 0.30. 0.30 انا كنقسمها اوتوماتيكمون على جوج، هي 0.15 باش تبقى ليا 15 سنتيم ادغوات و 15 سنتيم اغوش. ensuite عندنا واحد لابورت انا غادي نحيدها. هنا من بعد غادي نطراسي هاد الصالون ماروكان غير بليلين باش كنبين لا بوزيسيون ديال الموبل ديالي كيفاش داير. هنا عندنا واحد الكوان فو، هاد البلاكار غيتحيد. كنحاول نحيد حتى دوك لي اللي بقاو زايدين. بالنسبه للكوان فو غادي نحاول ندخل ديالوغ دو ريغلاج ديال لي زوبجي. كنجي الاوبجي ديالوغ دو ريغلاج. هنا غادي نمشي فوايي، غادي نقلب هنايا في كونستركسيون سبيسيال. فوالا، فوايي فور شوميني، وكنقلب تقريبا نفس الشكل اللي عندي تما اللي هو هذا. هنا راه يمكن لي نشونجي لي ديمونسيون ديال هاد لا شوميني، كيمكن لي نشونجي حتى لا كولور ديال لي كونتور ديالها. يعني كنجي لهنايا باغ اكزومبل عندي ريبريزونطاسيون 3 دي اللي كيمكن لي نشونجي فيها لي بارامتر اللي عندهم العلاقه بلا 3 دي ولا لا فوليميتريك ديال داك الشكل ديالي. هنا عندي ريبريزونطاسيون 2 دي. هنا عندي ستيلو كونتور بريك، نعطيه نوار. هادو كاملين اللي بالخضر نرجعهم اون نوار. اوكي، هنا نانسيري في اي بلاصه. عاد من بعد ديك الساعه ندير بلاصيها فلاش، كنسيليكسيوني لا شوميني، كونترول تي، نحاول ندير بلاصيها لهاد النقطه هذه، كونترول تي مره واحده اخرى ونلصقها مع الحيط. هاد من بعد غادي نكتب حداها كوان فو. بون، هنا كذلك عندنا الصالون اوروبيان حتى هو غادي نحاول نقاد ليه كيف تنقولوا الموبل ديالو.
قبل ما نقاد ليهم يعني الموبل ديالهم غادي نحاول نحيد هذاك الشيء اللي هو اساسي. باغ اكزومبل لي زوفيرتير غنبدا بهم هما الاولين. كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا 3 اوفيرتير اللي غادي يجيو طوال في لا فاصاد ولا لارجور ديالهم صغيره 60 سنتيم. دونك شنو غندير في هذه الحاله هذه؟ غادي نحيد هذا لو تيب هذا سوا نسيليكسيونيه ولا سوا نسيبريميه. الا سيليكسيونيتو غادي نمشي ندخل ديالو دو ريغلاج، غادي نقلب على الشكل اللي باغي نخدم عليه. هنا في عوض 0.90 غادي نخليها 0.60. غادي نخلي لا هوتور ديالها 1.50 م. هنا واحد الملاحظه مهمه، عندنا 90 سنتيم ديال السوباسمون، غادي نزيدها تقريبا 1 متر هي 1.90 م ولا 1.20 م لحقاش عندي لا هوتور ديالها عاليه شويه. فوالا دونك قلنا عندنا 60 سنتيمتر. دونك هنايا غادي نحاول نسيليكسيوني هاد لا فونيتر ديالي من بعد ما قاديت ليها لي بارامتر ديالها. كونترول تي اللي هي ديبلاسي، غادي نحاول ديبلاسي على هاد لو بوين هذا. عندنا نورمالمون 90 هي اللي كانت ديجا، دونك 90 سنتيم من ليكستيريور، وعندنا 40 سنتيم ما بين فونيتر و فونيتر، ما بين كل وحده 40 سنتيم. دونك غادي نسيليكسيوني لا فونيتر ديالي، كونترول ال ونديبلاسيها ب 1 متر 0.60 ديال لا لارجور ديالها بليس 0.40 ديال ليسباسمون هي 1 متر. كونترول ال فوالا. انسويت بالنسبه للوتر كوتي عندي اون فونيتر اللي عندي فيها 1 متر 80. بنفس العمليه غادي نسيليكسيوني لا فونيتر ديالي، غادي ندخل ديالوج دو ريغلاج، غادي نشوازي تيب اللي بغيت. باغ اكزومبل غادي ناخذ فونيتر شاسي دوبل، نعطيها في لارجور 1 متر 80، لا هوتور 1.50 و 1.60 في السوباسمون. دونك ديجا بحال اللي تنقولوا ابارتير من 0 غتكون طالعه ب 1.60 م. عندنا 90 سنتيم ديال السوباسمون وعندنا 70 ديال لاليج. من بعد ان شاء الله غادي نحاولوا نزيدوا نارونجيو لي هوتور و لومبلاسمون ديال لي زوفيرتير ديالي. ملي غندخل في يعني في الريغلاج ديال لي نيفو بوغ لا 3 دي. اوكي من بعد كنشوف لي سباسمون نورمالمون عندي 1 متر اللي هي هذه، عندي 10 و 90 هي 1 متر، دونك جاتني اكزاكتومون. دونك سي بون. من بعد ما كندير هاد لا فونيتر ديالي غادي نشوف الجهه الاخرى عاوتاني، دونك تقريبا نفس لو فيرتير صوف هنا. من بعد غادي نسيليكسيوني لا فونيتر ديالي، عندي 2 متر 10 غادي نعطيها غير 1.50، لا هوتور 1.60 كوم سا تجي عاليه. نفس المساله هذه حتى هي نفس الشيء. انا عندي هاد الموبل عندي بلاصي واحد شويه نجي داخل هنا في لا فونيتر. دونك كنسيليكسيوني لا فونيتر ديالي حتى هي بلاصه 2 متر 10، لحقاش 2 متر 10 درناها في السوسول، لحقاش عندي لاكور اونغليز نقدر نخرج ليها. مي هنايا في الريتشوسي كنطلعوا على لاكور اونغليز، دونك خاص لا فونيتر ديالي تجي عاليه شويه بوغ سيكوريتي. دونك 1.50 et 1.60 في التوتال ما بين السوباسمون اي لاليج. دونك كانت هذه كيف تنقولوا حنايا تتمه ديال ليكزيرسيس ديالنا تقريبا. دونك ان شاء الله بقى لنا غير نقادو هاد ليسباس ديال لونطري اللي عندي فيه الجاردان وعندي فيه الكراج. كذلك غادي ننزلوا لي موبلومون، غادي نديروا لي زانديكاسيون ديالنا كيف العاده، يعني التكست كيف ما عندي في لو بلان ديالي، نبين لي نيفو، نبين لا هوتور سو بلافون اكسيتيرا، لا كوتاسيون، وندوزو ان شاء الله ليطاج.